كما كتشوفوا معنا مشاهدي الواجهه، وحنا في واحد الجوله استطلاعيه تفاجئنا بواحد السد قضائي هنا بمنطقه حي مولاي رشيد، يعني المنطقه الامنيه حي مولاي رشيد. عندنا مجموعه من الامنيين كل شيء ناعس، والناس كيدوزوا في منتصف الليل بكل حريه في هذا الوقت ديال الحظر. حنا كرجال اعلام كنا في واحد الجوله، كنا كنتوقعوا ان غيكون واحد الصرامه على مستوى هذا السد القضائي لمراقبه تسلل بعض الناس الى مدينه الدار البيضاء على هوامش المدينه، ولكن كنتفاجئوا ان كل شيء ناعس. وانتم غتشوفوا معنا حنا قربنا دابا من هذا السد، كاينه غير الكلاب تنبح امام سيارات رجال الامن. هنا كنخفف السير، نقصوا السير. هانتم كتلاحظوا غير مجرد كلاب، حتى المغنياش ينبح. تلاحظوا معايا السيارة ديال الشرطة ولا رجل امن. احنا غنبقاو واقفين، هادشي مكاينش، كلشي ناعس. وفينا هي هاد المراقبة الامنية، هذا على مستوى المنطقة الامنية ديال حي مولاي رشيد. ودابا لا تسللوا شي وحدين فيهم امراض، هانتو شوف الدراجات ديال الصقور، لان هادشي كارثي وهادشي ما كيبشرش بالخير. فتحياتي لكم. هادشي راه حشومه وعار حشومه. احنا لا ما عندنا لا حق لا قانون، وخا هذه بلاد الحق وبلاد القانون وبلاد الديمقراطيه وحيا سيدنا محمد السادس. وكنتحملكم نتوما مسؤوليه كصحافه باش الراي العام يوصلوا هذا الخبر ويعرف اش كيوقع مع المواطن على الواجهه.